مباراة في ظروف خاصة جدا في الجزائر. استمعنا إلى النشيد الوطني التونسي والنشيد الوطني الجزائري. ملعب مصطفى تشاكير، الملعب الذي شهد أفضل إنجازات الجزائر في الفترة الأخيرة. مباشرة توقعات الشوط الأول، نبدأ بكابتن هلال السوداني. نظن باللي صعوبة المباراة اليوم الدربي، نظن 1-0 المنتخب الجزائري. 1-0 المنتخب الجزائري في الشوط الأول. تسجيل بغداد بونجاح. هي بغداد بونجاح. بغداد بونجاح. نتمنى مباراة تكون فيها خطير من خلال بغداد بونجاح. يمشي بغداد، يهرب بغداد، يحاول بغداد ويربح المخالفة. مباراة ودية لكن بهذا الطابع الحماسي المشوق للمنتخب الجزائري. كرة من سفير تايدر تعود من فراس شوات. لمسة أخرى تصويرجي الإفريقية لمباراة السوبر أمام الرجاء. وهذه كرة من فراس شوات، يهرب من اليسار والتكلينج ممتاز جدا الدفاعي الجزائري ونعيم السليتي. قبل هذا كرة مرفوعة والمحاولة الهجومية للمنتخب التونسي ملعوبة. تصويبة كانت قوية من جانب الفرجاني ساسي. الكرة الثانية الدورية السابقة. هذه كرة ملعوبة، الهجمة خطيرة للمنتخب الجزائري ملعوبة، كرة فيها جول. والدفاعات الجزائرية على مستوى التمركز، لكن التسرب والتوزيع من أسامة الحدادي وكرة والتدخل كان مميز جدا من جانب جمال نعيم السليتي. يلعب الكرة، يرفع على مستوى القائم الأول، لكن التصوير سيسي نعيم السليتي. نعيم كرة لفراس شوات، يمشي فراس. دفاع المنتخب التونسي من جانب ياسين مرياح. فرجاني السيسي يلعب بالنار وكرة في ركلة مرمى. لعب بالنار فرجاني السيسي مع ياسين مرياح طويلة. تعود مرة أخرى من جانب المنتخب الجزائري. هذه كرة بغداد، تدخل من الحارس فاروق بن المنطقة الفنية للتوجيهات. وهذه كرة أخرى ملعوبة والتدخل والتنفيذ من جانب رياض محرز في الكرة الأخيرة. يلعب كرة والتصويب الراسية ممتازة كانت من عيسى ماندي على المقاس من جانب رياض محرز ودون رقابة. يرتقي والتعادل. وأكثر مدرب خاض مباريات مع الجزائر هنا في مدينة الورود في البليدة وحيد علي لوزيتش. 11 محاولة الأخيرة يطلب مواصلة اللعب. وهذه كرة محاولة جول خطيرة. المحاولة والهجمة للمنتخب الجزائري من جانب رياض محرز. ملك المركزة الوحيدة للمنتخب التونسي. تعود مرة أخرى، لا زالت الخطورة من أسامة الحدادي. حليش ترجع الكرة والكرة والعملية والهجمة خطيرة لفراس شوات. دراجار فراس شوات في اتجاه تايدر سفير. التوزيع لبغداد. هدف 2013 لا يزال في البال في مرمى رايس المبولحي. وهذه كرة من بغداد تضيع على المنتخب بغداد محبوب البلاد. ماذا يفعل؟ لمسة بالكعب ممتازة، كرة ملعوبة. فاروق يتدخل، فاروق بن مصطفى يغلق الزاوية. رياض محرز كرة تعود ركلة مرمى. ماذا هذه كرة ملعوبة تعود هجمة للمنتخب التونسي من دراجر. يرفع الكرة. كانت على مستوى الاستلام ممتازة من سيف اللخاوي والتوزيعة بالمليمتر من جانب محمد بالرحمة. بغداد يزفر ضده حكم المباراة سمير كزاز. لا وجود للبيلانتي في تقدير الحكم المغربي. بغداد بونجاح في بداية الهجمة، بغداد في نهاية تبقى واردة من كرة لسيف اللخاوي. يرفع يعطي كرة، يمر يمشي يوسف المساكني خاوي يعكس الهجمة 3-3. تصويبة والكرة خطيرة. المنتخب التونسي يظهر بوجه آخر في الفترة الثانية. الوجه الهجومي بمحاولة أولى. حدادي تايدر هو اللي ينفذ الكرة، يلعب الكرة. بغداد بونجاح، هذا هو بغداد كاد يفعلها، كاد يحطها بالراس. بغداد بونجاح سجل عديد الاهداف في مرمى. تايدر هو اللي باش يرفع الكرة، يرفعها الراسية لشكون؟ الراسية متزوج بجزائرية، سيام بن يوسف والدته جزائرية. وفراس شوات، شوات يذيع كرة المباراة،
كرة بلال من جهة اليمين يلعب الكرة إلى محمد دراجر على مستوى التوزيع. الشوط الثاني تقلبت المعطيات وهذا يوسف يمر، يوسف يطالب بالمخالفة وبالبيلانتي. سمير كرة خطيرة جول ليو. فرصة أخرى تضيع على بغداد بونجاح لما كان مخرج المباراة بصدد إعادة كرة يوسف المساكني من علي معلول يحط كرة على الساق اليمين يصوب، لكن دخل في الشوط الأول مكان فيكتور لكحل ويغادر في الشارع المنتخب التونسي. شوات يتيح شوات، ما فيها شيء شتاء كبيرة في دفاعات المنتخب الجزائري في هذا الشوط الثاني، وهذه كرة راسية. شوات منتخب التونسي سبحان مغير الأحوال في الشوط الثاني تقريبا على المستوى الهجومي، يلعب الكل في الكل. هذه يوسف عطال، قبل هذا عطال يلعب كرة محرز وبينالتي، ضربة جزاء للمنتخب الجزائري. رياض محرز العرقلة من مرياح، ومحرز بذكاء بدهاء بفطنة كبيرة. بغداد بونجاح، بغداد فاروق، بغداد جول بغداد بونجاح 1-0 يعطي التقدم للمنتخب الجزائري امام المنتخب الوطني التونسي. هدف بغداد بونجاني، ومرة اخرى كرة تونسية علي معلول يرفع كرة بالراس. فرجاني ساسي عودة للمناطق الدفاعية الجزائرية، وكرة ما فيهاش شافس. بونجاح بغداد فاروق بن مصطفى يتصدى فاروق كثيرا. سيام بن يوسف وياسين مرياح، وكرة من اليسار توزيعة قوية، كانت الكرة بعيدة على بغداد بونجاح. رهيب المنتخب الجزائري في الهجوم، رهيب والله رهيب.